معانا دلوقتي بقى ايه هيلسي فود. خش بقى على الصح. عندي كرات ابيض واحمر، بصل، فلفل الوان، زبادي، شبت، بقدونس، جزر، كزبره، لا الكزبره الخضراء، ملح وفلفل، وعندي بصل، لو في شايفز، عندي فلفل الوان، عندي حاجات حلوه جدا. ويلا بينا نعمل شويه سلطه حلوين هيلسي ونشوفهم هنعملهم ازاي. هو في حد ذاته يا جماعه اي حاجه فيها الكربوهيدرات، وده اللي هو البروكلي، الكرومب، الارنبيط، ده فيه مقوي لجهاز المناعه وحلو جدا، يا ريت ناكل منه كتير في الشتاء. الو، انا بسلم عليك قوي. احلى صباح على عيونك يا جميل، انا بحبك قوي. يا صباح الهنا عليك يا ابني، امرني يا حبيبي. لا بس بسلم عليك. يا صباح الفل يا عريس، اشكرك يا ابني، اشكرك يا حبيب قلبي، ربنا ما يحرمش من صوتك الجميل. كده هنا بقى حبة ملح، حبة فلفل، دي ما اديناهاش أي زيوت ولا أي حاجة، زي ما انتم شايفين حضراتكم كده، نتير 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 أهو. عشان ما بوصل المنظر الجمالي بتاعي على الرصيف.